السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، نتوما ميماتكم، خوتكم، خواتاتكم وكاع الناس العزاز عليكم. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. نبداو الفيديو ان شاء الله بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. البنات هنايا بديت معكم الروتين ديال نهار الحد، بديتو معكم البنات من الصباح، يعني شنو وجدت. والبنات كل واحد راه خيرو في دارو، كنشارك معكم غير اليوميات ديالي باش ما قسم الله باشياء اللي هي بسيطة. هنايا كما تشوفوا راه داز الفطور، فطرنا الحمد لله، اللهم لك الحمد. راكم عارفين نهار الحد يكونوا هكا بنياتي جالسين هكا، بنادم ضروري كتبي ديري لهم داك التغيير نهار الحد. ايوا صافي فطرنا اللهم لك الحمد. مشيت دخلت الكوزينة، عشقايا البنات سريدلات يكونوا هكا زويونين بالطاجين كواري، وفي نفس الوقت درت حتى في هكا درت طاوه في الفران. هنايا البنات سبقت هادي البطاطا وخيزو، قطعتهم هكا مربعات، خليتهم تيتسلقوا غير هكا نسلقه باش نقدر نديرهم في الطاوه ديالي باش ندخلهم الفران. هنايا البنات كما كتشوفوا كنحك مطيشه باش نوجد ديك la sauce ديال الحوت كواري ديال السردين. هنايا كما كتشوفوا راه كاع تبارك الله البنات وهكا كاع النساء تيعرفوا تبارك الله طيبوا، المهم كل وحده وطريقتها في الطياب من طبيعة الحال. هنايا كنشارك معكم كما قلت لكم الطاجين، حكيت مطيشه، درت واحد جوج الفصوص ديال الثومه، معلقه اولا جوج ديال التحميره، شوية ديال الكمون وشوية الخرقوم وشوية ديال البصيرة. وهنا البنات درت واحد الوريقه ديال موسى، ديال سيدنا موسى وسميتو. وكما كتشوفوا هنايا ديك la sauce غادي نديرها حتى تشحر، وبقاو معايا البنات حتى تشوفوا الطريقة ديال السرديل كيفاش حتى زعما طحنته ودرت ليه طوال هادي العطريه ديالو. وكنتمنى ان شاء الله تشوفوا la vidéo تكملوه حتى الاخر. وعافاكم البنات وصلتوا هنايا ديروا لي like فضلا وليس امرا كما كنقول لكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، العائلة غادية وتتكبر وعندي ان شاء الله ما نعطي. وكنتمنى ان شاء الله تكثروا ليا les likes وتابوناو، واللي ما تابوناتش البنات دير داك الزر الاحمر s'abonner. وكنتمنى ان شاء الله نكون في حسن الظن ديالكم. وهادشي اللي كاين البنات، حيت راكم عارفين بنادم راه التصوير والصراحة كيشد وقت والمونتاج وهذا. ايوا وشكرا لكم البنات كاملين، كنشكركم بزاف بزاف. صافي هنا كما كتشوفوا درت خيزو هكا مربعات والبطاطا. صافي هنايا راه تنوجد ديك الشرموله ديال السردين اللي بغيت ندير في الفران، ندير مع داك خيزو وبطاطا. هنايا البنات راكم عارفين الشرموله العادية اللي درت في الاول في الطاجين كنديرها نيت هنايا. وهنايا كنعصر شوية ديال الحامض باش كتجي ديك الشرموله زوينة وتلقى ديك الحموضة. الصراحة الحوت كيترافق بزاف البنات مع الحموضة، كتجي مع الحموضة والثومه والكمون. صافي هنايا كندير البنات السردين، كندير ليه ديك التشرموله ديالو، تندير هكا وحده فوق وحده. وغادي تشوفوا البنات معايا راه زينتو بواحد شوية ديال tomates cerises غير هكا طلق ديك la sauce ديالها. والصراحة جات طاوه زويونه البنات، ما شهيتكم فيها. والسردين كان جديد صراحة، ها هو كما كتشوفوا هنايا بغيت ندخلو الفران. صافي زوقتو بدوك les tranches ديال الحامض و tomates cerises، كانت عندي هكا شوية حمراء وشوية هكا صفر. صافي بعد ما دخلت الطاوه للفران طيب، هنايا السردين ما حيدتش لها البنات القشرة مع صغيور بزاف. صافي ما بغاش مع باقي جديد ما بغاش تحيد ديك القشرة ديالو ديال السردين. صافي هنا درتو في داك ال hachoir، والصراحة يا البنات راه كينفع تينفع تينفع داك ال hachoir لاي حاجة، هكا المطيشه، بصله، الربيع، اي حاجة بغيتي تطحنيها الصراحة كيجي غزال. والله البنات الا كنطحن فيه تاملو. درت املو هكا والبارح، والله الا الصراحة الا تطحن زوين. املو درت شوية كاوكاو وشوية اللوز، المهم حتى من بعد وان شاء الله وغادي نشارك معكم املو في شي فيديو. صافي هنا كما كتشوفوا درت شوية د الربيع، شوية الخرقوم، شوية التحميره، شوية الكمون، شوية بزار مليحة. وهنايا الربيع درتو حتى هو هكاك، ما قطعتو غير هكا شوية كبير مع كيتطحن في ال hachoir. كندير المكونات كاملين وصافي، وكيجي الصراحة داك السردين غزال وشارب ديك la sauce ديالو. ايوا البنات ها نتوما كتشوفوا طحنتو مزيان حتى ما بقاش يعني كيبان داك الربيع وسميتو. صافي بعد ما تشحرت ليا ديك مطيشه، صافي بديت تندير هكا دوك الكويرات في الطاجين. وحتى هو درت واحد المزيويد ديال الفلفله حارة. صافي ما بقيتش البنات درت، ما كثرتش مثلا الحامض باش ما تجيش ديك المريقه هكاك حامضه بزاف، واحد morceau صغير د الحامض شوية ماشي بزاف. وهنايا كما كتشوفوا راه مطيشه حتى هي راه كتطلق الحموضة ديالها. ايوا البنات هادشي اللي كاين، وكنتمنى ان شاء الله تبعوا la vidéo حتى الاخر. بغيت نشارك معكم غير الروتين ديالي ديال نهار الحد كيف كيدوز، وكل واحد راه خيرو في دارو كما قلت لكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هانتوما كتشوفوا داك السردين راه تطحن مزيان مزيان. داك ال hachoir البنات راه فيه جوج ديال هكا، جوج ديال الماس، هذا تيكونوا فيه 4 وموس اخر تيكونوا فيه 2، ودايرين حتى عاطيني حتى جوج هكا réserve وسميتو، حتى الا حفاو هادو كنعاود مثلا ندير دوك الاخرين. ها هو البنات الكويرات ديال الطاجين صافي ستفتهم هكا. واخا البنات جاني الطاجين شوية صغير، صافي غير بدا كيطيطيب يعني وتجمع داك السردين صافي، وديك la sauce هكا شربات. صافي هنايا البنات درت واحد ال salade ساهله دغيا حتى هي باش رافقتها مع داك الحوت داك السردين. درت شوية الخس هكا قطعته شوية كبير، وقطعت عاوتاني درت شوية tomates cerises وشوية بصيله. الصراحة هاد ال salade تجي زوينة مع السردين كترافق معاه. ودرت salade اخرى البنات هكا درتها حلوة للبنات. انا الصراحة البنات كتعجبني ال salade تكون يعني مالحة هكا مع الخس والخيار ومطيشه وشوية البصيله وديك سميتها وديك la sauce ديك ال salade الاخرى. انا البنات كنشوف سميتو في la vidéo راجلي عرى الطاجين بيشوفو. صافي وليت مشيت درت salade اخرى مع الخس والتفاح وشوية هكا ديال الزبيب رافقتها للبنات هكا حلوة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى ان شاء الله تشوفوا la vidéo كامل وديروا لي البنات les likes. شكرا لكم بزاف فضلا وليس امرا كما قلت لكم، باش هكا نعرف بان الفيديو عجبكم واش كيعجبكم بحال هاد الروتينات. المهم اي حاجة بغيتو تسولوني عليها دخلوا للتعاليق البنات وكتبوا لي، راه ضروري كنجاوب الناس كاملين بكل صدق وامانه. وهذا هنا كما كتشوفوا شديت واحد الطبيصيل درت هكا ديك la sauce اللي كترافق مع ال salade، شوية الخل، شوية البزار، شوية الملحة وشوية ديال الزيت هكا بلديه، درتها هكا مع ديك ال salade ورافقتها معاهم. والصراحة جات الغديوه الحمد لله، اللهم لك الحمد، زويونه وسميتو. وهكا تتحسي براسك بانك كديري واحد التغيير نهار الحد. ها هما كما كتشوفوا البنات الطواطا جات غزاله غزاله فنه. وها هما الكويرات ديال الطاجين حتى هما جاو فنين وزويونين، وخليت ديك المريقه حتى شربات مزيان. الصراحة انا كيعجبني السردين هكا الحوت كواري يكون ناشف، تكون هكا ديك المريقه خاطره. وهنايا ال salade اللي شفتوه البنات، وكما كتشوفوا راه بعد ما ساليت الغدا كملت غسلت ميعناتي، ارتاحيت واحد شوية ونط درت هنا البنات القريصات. ما شاركتش معكم العجينة، déjà شاركتها معكم في هذا في القناة. ان شاء الله دابا نخلي لكم هذا المقادير ديال هاد القريصات. الصراحة البنات كيجيو زوينين على مزيناتهم وكيجيو مقطنين من الداخل وخاويين. هانتوما البنات كما كتشوفوا، والصراحة تيجيو فنين فنين البنات، غزالين وهشاش. تيبغيوهم هكا البنات كنصاوبهم ليهم هكا، تيديوهم للمدرسة معاهم ال goûter. ايوا كل نهار البنات ورزقوا، والحمد لله والشكر لله. و كنتمنى ان شاء الله تكتبوا لي تعاليقكم كاملين البنات بهذا الفيديو، ان شاء الله تفرجوا فيه كامل وتكتبوا لي التعاليق ديالكم. يلا مع السلامة، الى فيديو اخر ان شاء الله.